هذا الكلام محسوب علي اللي يبيع ضميره يبيع. باركتوا الكابتن يونس؟ مباركين له، ان شاء الله يكمل مسيره الكابتن عدنان. ابو حيدر، انت قدمت اللي عليك، انت سويت اللي كان يحلم به كل لاعب عراقي، ما حد مسوي ولا راح يقدر احد يسوي. احنا نطمح ان شاء الله اللي يستلموا الجديدين يقدمون اكثر، بس ان شاء الله نامل. زين، انت علاقتك طيبة بكابتن عدنان درجال؟ أكيد. اتصلت به البارحة؟ لا، ما اتصلت، ولا بس بعد انا لحد اتصالك؟ الان متالم صراحة. متألم على يعني انا عندي عتب عليه. للبعض مو للكل. اللي باعوا ضمايرهم مع الاسف. حسيت انغدر؟ طبعا، واللي يبيع ضميره يبيع غير شيء. انا ما اريد اجرح بالكلام، هذا الكلام محسوب علي. اللي يبيع ضميره يبيع عرضه.